السلام عليكم. هنكمل مع بعض كلامنا عن الاس جراف. اخر مره اتكلمنا او عرفنا ازاي نفتح داتا من الاس جراف، ازاي الداتا الفورمات اللي داتا اس جراف سبورت ليها، وشفنا ازاي الاس جراف بيحط البيانات في اماكنها في البروجكت، وعرفنا معنى البروجكت ايه والستراكشر بتاع الداتا ازاي بيتحط في مكانه. وقفنا عند الانفورميشن بوكس، فهنبدا مع بعض الكلام عن الانفورميشن بوكس. لو فتحنا اخر مره وصلنا في الاس جراف ان احنا قدرنا نفتح عدد من الايفنت. قلنا ايفنت 11 و12 وسيد 1 والايفنت اللي هي محطه واحده اللي هي الاس تي ان 2. ففرض مثلا عندنا هنفتح ايفنت 11. ايفنت 11 فيها عدد من التريسز. نعرف عددهم ازاي؟ نبص تحت في الستاتس بار، هتبص تلاقي هنا في 10 اوفر 10 تريسز، ودي المين ويندو، وهو ريدي يعني مستعد ان هو يبتدي يعمل اناليسيس لاي تريس اليوزر يطلبه. بس قبل ما نبتدي نعمل اناليسيس عايزين نعرف الانفورميشن بتاعه التريسز دي، يعني كل تريس او كل تريس من ده ايه بياناته. هنعرفها عن طريق الانفو بوكس. الانفورميشن بوكس بيظهر عن طريق الايكون في التول بار اللي هي عباره عن اللمبه عليها علامه استفهام، علامه اكسكليميشن مارك، او عن طريق الفايل منيو وانفو، سواء ده او ده الاثنين نفس النتيجه. فطبعا لو دوسنا على الانفو هيظهر لنا ايه؟ بروجكت انفورميشن بوكس اللي هو فيه اسم البروجكت نيم، بيقول لي ده بروجكت 1 وده ايفنت 11. والمعلومات اللي ظاهره دي خاصه بالبروجكت التريس 1، يبقى تريس 1 بروجكت 11 ايفنت 11 بروجكت 1. دي معلومات خاصه بيه. المعلومات الخاصه دي عباره عن ايه؟ عباره عن تريس انفو بدايه، التريس نيم لو اسم المحطه، ستيشن انفورميشن اسم المحطه والكومبوننت بتاعتها. التريس بارامتر اللي هو يمثل الديت، الريفرنس ديت بتاعته، اول ديت في السامبل كام، ستارت تايم، السامبلنج ريت، نمبر اوف سامبل، السكيل المرسوم بيه تريس اذا كان لينير او اللوغاريتميك. كويس. تاني حاجه السيشن بارامتر، المحطه دي لاتيتيود، لونجيتيود، ديستنس وازمس والبيكينج اللي معموله للتريس ده. تالت حاجه الايفنت بارامترز اللي هي المعلومات الخاصه بالايفنت، اللي هي ممكن تكون خاصه بالتريس ده بس، او خاصه بكل تريس الموجوده في الايفنت ده. فطبعا يبقى ده ايفنت، ده ايفنت نيم، ده ممكن انا اغيره زي ما انا عايز. بحط اي اسم وصفي للايفنت يعبر عن اسمه، اذا كان حالته، اذا كان التايم بتاعه، زي ما انا عايز. والديت، ايفنت لات، ايفنت لونج، ايفنت ديبس، فوكال ميكانيزم، سترايك وديب وريك، الماجنتيود، المومنت، الاوريجن تايم بالسكند. المعلومات دي بنحصل عليها عن طريق جزء منها، بنحصل عليها عن طريق اللوكيشن. لو احنا عملنا هايب سنتر لوكيشن للزلزال ده، فكل الحاجات هتتحط هنا من اول الاوريجن تايم بالسكند ريفرنس للتايم ده، هيتحسب هنا، والايفنت لات ولونج ديبس. تمام. بعد ما نحسب الايفنت بارامتر دي، بنبقى ممكن نقدر نحسب الديستنس والازمس اللي هي اوتوماتيك بتتحسب لكل الزلازل، او لكل تريسز، او للتريسز اللي اشتركت بس، او اللي احنا استخدمناها بس فقط في اللوكيشن. في حاله لو انا عايز اعيد حساب الديست ازمس لكل التريسز اللي موجوده، بدوس على البوتوم ده، ديست ازمس كالكوليشن. دي انا بلجأ اليها لو حصل بعض التريسز ما فيهاش انفورميشن، او مش كل ستيشن استخدمتها في اللوكيشن، فممكن ما تحصلش على حساب الكالكوليشن بتاعت الديستنس والازمس. فبس الديفولت ان بعد ما نعمل لوكيشن، الديستنس والازمس كلها بتتحسب لكل المحطات حتى لو ما اشتركتش في اللوكيشن. تمام. طب ده في حاجه هنا اللي هو التريس انفو، دي نوت
معلومات بتتكتب بتوصف التريس 1 فرضا يعني. التريس 1 ده اخترنا ان احنا نحط الانفورميشن بتاعتها عباره عن الديت والتايم والكومبوننت والستيشن والكومبوننت دوت جاست انفورميشن للتريس 1 او التريس عموما، وده قابل للتغيير. يعني ممكن هو ده المعلومات اللي بتظهر دي هي نفسها بتظهر فين؟ في التريس نفسه. يعني لو شلت المعلومه دي او غيرتها او ضفت عليها اي شيء، ضفت عليها اي معلومه ثانيه، هتظهر معايا لما اجي ارسم التريس. لو عملت كده مثلا تبص تلاقي المعلومه ظهرت هنا. فدي تعتبر ريمارك او نوت ليا انا لما بشتغل بالبرنامج. لو انا التريس ده ليه حاجه خاصه او ليه معلومه معينه عايز افتكرها لما افتحه تاني، اكتبها له ايه هنا. وبرده لما بعمل اي روتين اناليسيس عليه، بعمل مثلا فلتر، بعمل اي حاجه بتتكتب هنا. مثلا عملت باند باس فلتر، بيتكتب لي هنا باند باس والفلتر اللي اتعمل له بيه، وهكذا. دي معلومه اللي بحب ان انا ايه اوضحها، عشان دي جاز مش واضحه في ايه في الكلام في مكان تاني يعني. تمام. طب انا عايز ده تريس 1. طب تريس 2 ممكن اغير زي ما انا عايز من هنا. افتح اي تريس انا عايز اعرف معلومه عنده، مثلا تريس رقم 10 دي معلوماته، دي محطه اسمها اتش اي جي كومبوننت اي، ودي الانفورميشن بتاعتها، وده لات لونج بتاعت الايفنت، ده لات لونج بتاع الستيشن. طيب فرض ان انا عندي محطه ما لهاش لات لونج هنا، يعني المحطه لما جينا نسجلها ما كانش ليها لات لونج، ولكن المحطه دي موجوده اوريدي انكلودد فين؟ في الستيشن فايل اللي احنا هنتكلم عليه المره الجايه. في الحاله دي انا بدوس هنا على البوتوم ده امبورت ستيشن انفو. لما بدوس على البوتوم ده، البرنامج بيروح يفتح الستيشن فايل اللي انا عارف مكانه فين، ويدور على المحطه دي بالاسم ده والكومبوننت دي. لو لقاها بياخد معلوماتها اللات لونج ويكتبها هنا، يبقى احنا كده خدناها من مكان. لو في اي مشكله في اي تعديل على اللات لونج لاي محطه، ممكن برضه نعمل ابديت وناخدها من المحطه الاصليه من الستيشن فايل. بعد ما نجيب الانفورميشن دي، لازم ادوس على ايه؟ على الديستنس ازمث كالكوليشن عشان احسب الايه؟ المعلومات الجديده، الديستنس والازمث، لو كان الزلزال محسوب، لو كان الزلزال اوريدي معمول له لات لونج. كويس؟ طيب في حاجه ثانيه برضو محتاج نقولها. خلينا نخلص الاول. مثلا المعلومات اللي ممكن اغيرها، اللي هي فرضا انا اغير اسم المحطه، اسم الايفنت، اسم الديت، ده كله قابل ان انا اغيره. اي معلومه انا غيرتها ممكن اكتبها بايدي في المكان بتاعها. لكن ما ينفعش اغير مثلا النمبر اوف سامبل، ما ينفعش تتغير لان ده اوريدي في الداتا نفسها، في الداتا فايل، ما ينفعش انا اغيرها بايدي. تمام. طيب نيجي بقى بعد كده ايه؟ نتكلم على الاس جراف بريفرنسز. يعني ايه بريفرنسز؟ الاس جراف اول ما بترسمه، اول ما بيرسم اي داتا، بتبص تلاقي بيعمل لك بيرسم الفيجر بالشكل ده. في عباره عن اكس اكسس وواي اكسس. الاكس اكسس بيبقى ليه لون معين، لون التكست نفسه لونه ايه. الواي اكسس ليه لون، التكست اللي مكتوبه الليبل بتتكتب بلون. تمام. ده ممكن يتغير. الباك جراوند كلر ممكن يتغير. بيتغير ازاي؟ عن طريق البريفرنسز دايلوج بوكس. طبعا ده الديفولت بتاع البرنامج. تمام. يعني ده الديفولت بتاعه. لو انا عايز اغيره هغيره عن طريق الايه؟ البريفرنسز بوكس اللي هو موجود هنا في المنيو دي. البريفرنسز بوكس بتظهر لي معلومات مهمه خاصه بالكلر. عايز اغير الكلر بتاع البرنامج، اغيره عن طريق هنا. عايز مثلا اغير الباك جراوند كلر، بدوس على سيلكت. طبعا اللون الاصلي مكتوب هنا، بيظهر لك هنا اللون الاصلي اللي هو الباك جراوند كلر ابيض. الفور جراوند كلر مقصود بيه اللي هو اللون الاكسس نفسه، ولون الجريد. طبعا ما انصحش ان اللون ده يكون قوي، ما ينفعش يكون لون صريح يعني اسود غامق او كده، لان ده هيغطي على الرسمه نفسها. فلازم يكون خفيف خالص. يعني لو انا عايز اعمل جريد، خليها خفيف خالص، لون جراي او افتح من جراي كمان.
التكست كلر كان في الفيرجن القديم كان لونه اسود ازرق، يعني برضه خلينا اسود، ممكن يبقى اي لون، ممكن نخليه لون ازرق مثلا. مثلا لو انا عايز اخلي ده اللون بتاعي ممكن اخليه. لو دوست اوكي هتلاقي اللون اتحول لهنا. عايز اعمله ابديت ادوس اوكي. سوري. ماشي، لما لو دوست اوكي هنلاقي اللي حصل ريبلوت لكل الداتا، وحصل اللون الجديد ظهر معايا في الرسم. طيب ايه كمان طبعا هنرجعه زي ما كان عشان يبقى اوضح. خلينا نخلي دايما يكون اسود عشان خاطر يبقى واضح الحاجه. ماشي. طيب نيجي بعد كده ايه، ممكن نغير التكست ليبل، التكست بتاع الانفورميشن اللي ظاهره او البيانات اللي مكتوبه على الجراف نفسه. في حاجه ثانيه مهمه جدا اللي هي الستيشن فايل والايفنت ليست. الستيشن فايل اللي هي الستيشن فايل اللي فيها كل المعلومات الخاصه بكل الستيشنز اللي انا بستخدمها في الداتا. يعني انا عندي مثلا 50 زلزال بمحطاتهم، لازم يكون المحطات دي كلها موجوده مذكوره في الستيشن فايل. مكانه فين الستيشن فايل؟ مكانه في الانفو فولدر. الانفو فولدر اللي موجود في الانستوليشن فولدر بتاع الاستجراف. طيب الايفنت ليست برضه ده اسم فايل اللي انا بسجل فيه او بعمل تريجر، او مش بعمل تريجر، بحط مثلا عندي تريس من التريسز دي انا عايز احفظه او احفظ مكانه او اعلم مكانه كتايم وكلوكيشن يعني. فبعمل له اد تو ايفنت ليست. اد تو ايفنت ليست هنشوفها ان شاء الله المره الجايه ازاي ان انا بقدر اعمل تاجنج او اعمل اسايننج لتريس معين عشان خاطر بعد كده اعرف بياناته يعني. فبعملها اسايننج، هتحط في فولدر او في فايل اسمه ايفنت على ايه، على ليست دوت سي اس في. ده تكست فايل بيتخلق على طول ما انا شغال بالبرنامج، طول ما انا شغال بيه عمال اعمل اسايننج لاي تريس، كلهم هيتحطوا فين؟ في الفايل ده كليست، اللي انا بعد كده ممكن اخدها استفيد بيها في الشغل بتاعي. الحاجه المهمه بقى بعد كده البروجكت فولدر. البروجكت فولدر زي ما قلنا في الاول خالص ان الديفولت بتاعه هو الاس جراف على بروجكت اللي هو موجود في الانستليشن فولدر بتاع الاس جراف. طب انا عايز اغيره، يعني ما عنديش مثلا مكان في الهارد او مكان، او الهارد مش هتكفي الشغل بتاعي، لا فانا بعمل ايه؟ بجيب هارد خارجي واختار الباس بتاعه هو الهارد الخارجي. عن طريق ايه؟ عن طريق براوز. لو عملت براوز هنا هتلاقي يقول لك سيلكت بروجكت فولدر. اللي اوريدي موجود هو ايه؟ اللي هو ده استجراف على بروجكت. فبختار من البروجكت 1. البروجكت 1 ده البروجكت اللي موجود فين في البروجكت ده. طب انا عايز اخد فولدر جديد خالص، فبختار من الايه، من الباسز دي ام سي دي اي، اي مكان، لا المكان اللي انا فيه، او حتى لو نتورك درايف هتظهر لي هنا، اخدها واحط فيها فولدر اسميه بروجكت او اي اسم انا عايزه. المهم هو ده البروجكت اللي هحط فيه كل الشغل بتاعي. طيب في برضه حاجه هنا اللي هو الشو جريد، شو اكس جريد، شو واي جريد. دي انا ممكن الغيهم بحيث ان انا مش عايز اظهر حاجه على الجراف خالص. لو انا عايز جراف خالص ما فيهوش حاجه، لو عملت كده هتبص تلاقي اختفى الجريد واختفى البيكنج واختفى الانفورميشن، يبقى عباره عن تريس فقط لا غير، مرسوم ما فيهوش اي معلومات. فده لو انا عايز حاجات معينه، عايز اخلي التريس ما فيهوش اي معلومات، ممكن ايه اعمل كده جاست ليف ديسبلاي. ممكن بعد كده اخدها سكرين شوت واخد لاي غرض انا عايزه. خلاص. طيب نرجعها تاني زي ما كانت.
طيب الحاجه الثانيه هنا اللاين بروبرتي البلوت مود. البلوت مود لما اجي ارسم الداتا في ريكورد سيكشن، هنشوف برضو المره الجايه. ريكورد سيكشن يعني كل التريسز كلها على جراف واحد، مع تغير الديستنس او تغير الازمس او يعني كده يعني. ف طب لما اجي ارسم التريسز بقى ارسمها بالوان ايه؟ هنا بنختار ايه؟ هنا في الحاله دي انا بختار ديفرنت كلر اللي هو لون واحد بس، قصدي ديفرنت كلر كل تريس لون مختلف. دي ممكن تغير فين؟ في ريكورد سيكشن في امكانيه ان انا اغير البلوت مود. البلوت مود يا اما ديفرنت يا اما سيم يا اما سيم كلر يا اما بير، يعني كل اثنين مع بعض نفس اللون. نيجي الحاجه الثانيه المهمه اللي هو ايه؟ السيمبل. السيمبل دي حاجه تختص بالفيرجن ده تحديدا، لان هو فعلا اتعمل كميه من السيمبل كويسه نستخدمها في البلوت. يعني ايه البلوت؟ في نوع من البلوت، في البلوت سيمبل وفي تول سيمبل. يعني ايه بلوت سيمبل؟ البلوت سيمبل احنا هنا بالنسبه للتريس لما نيجي نرسم التريس نرسمه لاين من غير سيمبل، يعني كل نقطه تترسم بتوصل النقطه اللي بعدها ما بنحطش على النقطه دي سيمبل. لكن لو انا عايز اعمل كده ممكن اختار له ان انا اعمل سيمبل. طب السيمبل ايه؟ اختارها من هنا. في انواع من السيمبل انا اعملها اللي هو كلوز سيركل او اوبن سيركل، كلوز سكوير اوبن سكوير، رومبوس اوبن وكلوز، كميه ستار. في كميه من الحاجات اللي هي ممكن تبقى ظريفه الواحد ممكن يستخدمها لعمل عمل شكل اوضح او شكل حلو للديسبلاي يعني. طبعا ده استخدم فين؟ برضو في المابنج اللي هنشوفه برضو ايه في الحلقات الجايه. في بقى التول سيمبل. التول سيمبل دي لما اجي اعمل مثلا في الانفرجن تول، لما اعمل مثلا فيتنج للتريس، فيبقى عندي الاوبزرفد بيبقى عباره عن سيمبل، والفيتنج عباره عن لاين. فانا بختار السيمبل التول سيمبل من هنا. لو انا عايز التول سيمبل مثلا هي سكوير دلوقتي او كلوز سكوير، عايز اغيرها تبقى سكوير، عايز اغيرها تبقى رومبوس، اي حاجه تتغير من هنا لو انا عايز اغيرها. طيب اي حاجه تختص بالسيمبل تتغير ازاي من هنا؟ هنا بغير السيمبل بس. طب السيمبل لون السيمبل او السايز بتاعها بيتغير منين؟ بيتغير من هنا. فالشينج دي بتفتح لي دايلوج بوكس صغير بيقول لي ايه؟ ان الكلوز سيركل ليه سايز 3. الديفولت عايز تغيره ممكن تغيره. ده بالنسبه للطول. بالنسبه للبلوت سيمبل مختلف. السيمبل نفسها ليها لونها ازرق كلاين، لكن الفيل بايه؟ بالاخضر. يعني الفيل كلر بتاعها اخضر ولونها اخضر، واللاين بتاعها ايه؟ ازرق. طيب الليبل بتاعها، يعني مثلا لو كان ستيشن الليبل بتاعها بيكون ايه؟ بيكون لونه احمر، ليه سايز 20. يعني مثلا لو مثلا ستيشن مثلا اتش اي جي مثلا، لو انا عملت سيمبل عباره عن تراينجل مثلا بتاع الستيشن، عباره عن تراينجل، وبعدين خدت دي الوانه واخترت المحطه، فهيعمل لي لما اجي ارسم الماب او ارسم اللوكيشن بتاع الزلزال، هتبص تلاقي ان المحطه اتكتبت بلون احمر وفونت بتاعها 20. طب بتتكتب فين؟ ممكن تبقى اب وليفت ورايت، فوق السيمبل او يمين السيمبل او شمال السيمبل او داون او سنتر او نو ليبل خالص. مش عايز ليبل خالص. ده كل دوت ممكن بيتغير من هنا. لو انا عايز اغير اي حاجه تغير من هنا. طيب نيجي بقى الفايل اندكسنج. الفايل نيمنج دي يعني هي ما اتلغتش، بس هي تقريبا على الاندكس فقط، او ميكس بين النيم والاندكس. مقصود بيها ايه؟ مقصود بيها لما اجي اسيب الفايل في حاجه اسمها اوتوماتيك نيمنج. انا مش ممكن كل ما اجي اسيب فايل اكتب اسم الفايل او عايز اكتب اسم الستيشن. لا، هو اوتوماتيك بيخلق فايل، بيخلق فايل نيم عباره عن اسمه وكومبوننت ونمبر اوف سامبل وكمان التريس اندكس. كل ده في الفايل نيم. فدي تعتبر يعني ايه؟ ما بقتش موجوده، ما بقتش مستخدمه. خلاص. طيب هنكمل ان شاء الله المره الجايه. اشوفكم على خير. السلام عليكم.